من اهم الحوايج اللي كيخليو سلو زوين وبنين هو الطحين او الدقيق. الا ما كانش محمر بطريقه صحيحه غتكوني ضيعتي السلو ديالك كامل. الدقيق محمر بطريقه صحيحه بلا ما يتكور. غادي ناخذ كميه ديال الدقيق اللي غادي نحمرو ونوضعوها في طنجره عاديه او طنجره ديال الضغط. المهم تكون طنجره ثقيله وما تكونش خفيفه. وغادي نستعملوا الفوي او الطراب اليدوي وغنبقاو نحركو. ما تحيدوش يديكم على التحراك. بالنسبه للنوعيه ديال الدقيق انا استعملت هنايا الدقيق القمح الكامل ديال الزرع. حيدت منه النخاله غربلته مزيان. وانتم تستعملوا الدقيق اللي بغيتو ديال القمح ولا ديال الفورس ولا ديال الشعير. غير كيبقى ديال الشعير او ديال الزرع كيبقى صحي ماشي بحال الفورس. والعافيه تكون ناقصه ما تكونش مجهده باش ما يتخطف ليكمش اللون ديالو. ضروري باش يتحمر على حقه وطريقه وياخذ الوقت ديالو يتحمر مزيان. هو الصراحه كياخذ شويه ديال الوقت. ضروري ما تحيدوش التحراك عليه. بالنسبه للناس اللي اول مره كيحمروا الطحين هذه هي الطريقه اللي سهله وبسيطه. اهم حاجه كتاخدي شويه بشويه. ما ديروش كميه كتيره باش ما تغلبكمش في التحمار. هنا باش نعرف راسي وصلت للون المطلوب كناخذ واحد شويه ديال الطحين كنديرو في الطبسيل وكنزيد عليه الزيت الروميه وكنخلطهم وكنشوف اللون اللي غيطلع في سلو. بالنسبه لي انا هذا هو اللون اللي كيعجبني في سلو. ما يكونش محمر بزاف باش ما يطلقش المروره وما يكونش فاتح بزاف ما غاديش يطلع سلو زوين. وكما العاده الى عجبكم الفيديو ولقيتوه مفيد ما تنساونيش من اللايكات والتشجيعات ديالكم باش يوصلكم ديما الجديد وبالصحه والراحه.